بسم الله الرحمن الرحيم. يا واحد يا أحد أستغفر الله وأتوب إليه. يا لطيف يا خبير أستغفر الله وأتوب إليه. يا طهور يا شكور أستغفر الله وأتوب إليه. لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. يا تواب يا أواب أستغفر الله وأتوب إليه. يا باعث يا وارث أستغفر الله وأتوب إليه. يا طالب يا غالب أستغفر الله وأتوب إليه. لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. يا مفتح الأبواب أستغفر الله وأتوب إليه. يا مهلك يا منتقم أستغفر الله وأتوب إليه. يا منتصر يا مدرك أستغفر الله وأتوب إليه. لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم غفار الذنوب ذو الجلال والإكرام. وأتوب إليه من جميع المعاصي والذنوب والآثام ومن كل ذنب أذنبته ومدا وخطأ ظاهرا وباطنا قولا وفعلا في جميع حركاتي وسكناتي وخطراتي وأنفاسي كلها دائما أبدا سرمدا. من الذنب الذي أعلم ومن الذنب الذي لا أعلم عدد ما أحاط به العلم وأحصاه الكتاب وخطه القلم وعدد ما أوجدته القدرة وخصصته الإرادة ومداد كلمات الله وكما ينبغي لجلال وجه ربنا وجماله وكماله وكما يحب ربنا ويرضى. فلله الحمد رب السماوات ورب الأرض رب العالمين. وله الكبرياء في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا. يا رازق المقلين يا راحم المساكين يا ولي المؤمنين يا ذا القوة المتين صل على محمد وأهل بيته وارزقني وعافني واكفني ما أهمني
يا خير المسؤولين ويا خير المعطين ارزقني وارزق عيالي من فضلك الواسع فإنك ذو الفضل العظيم. اللهم ارزقني من فضلك الواسع الحلال الطيب رزقا حلالا طيبا بلاغا للدنيا والآخرة صبا صبا هنيئا مريئا من غير كد ولا من من أحد من خلقك إلا سعة من فضلك الواسع فإنك قلت واسأل الله من فضله فمن فضلك أسأل ومن عطيتك أسأل ومن يدك الملأ أسأل. اللهم اجعل لي فرجا ومخرجا وارزقني خير من حيث أحتسب ومن حيث لا أحتسب بحق محمد وآل محمد. يا واحد يا أحد أستغفر الله وأتوب إليه. يا لطيف يا خبير أستغفر الله وأتوب إليه. يا طهور يا شكور أستغفر الله وأتوب إليه. لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. يا تواب يا أواب أستغفر الله وأتوب إليه. يا باعث يا وارث أستغفر الله وأتوب إليه. يا طالب يا غالب أستغفر الله وأتوب إليه. لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. يا مفتح الأبواب أستغفر الله وأتوب إليه. يا مهلك يا منتقم أستغفر الله وأتوب إليه. يا منتصر يا مدرك أستغفر الله وأتوب إليه. لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم غفار الذنوب ذو الجلال والإكرام. وأتوب إليه من جميع المعاصي والذنوب والآثام ومن كل ذنب أذنبته ومدا وخطأ ظاهرا وباطنا قولا وفعلا في جميع حركاتي وسكناتي وخطراتي وأنفاسي كلها دائما أبدا سرمدا من الذنب الذي أعلم ومن الذنب الذي لا أعلم عدد ما أحاط به العلم وأحصاه الكتاب وخطه القلم وعدد ما أوجدته القدرة وخصصته الإرادة ومداد كلمات الله وكما ينبغي لجلال وجه ربنا
وجماله وكماله وكما يحب ربنا ويرضى. فلله الحمد رب السماوات ورب الأرض رب العالمين، وله الكبرياء في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب، ومن يتوكل على الله فهو حسبه، إن الله بالغ أمره، قد جعل الله لكل شيء قدرا. يا رازق المقلين يا راحم المساكين يا ولي المؤمنين يا ذا القوة المتين، صل على محمد وأهل بيته وارزقني وعافني واكفني ما أهمني، يا خير المسؤولين ويا خير المعطين، ارزقني وارزق عيالي من فضلك الواسع، فإنك ذو الفضل العظيم. اللهم ارزقني من فضلك الواسع الحلال الطيب رزقا حلالا طيبا بلاغا للدنيا والآخرة، صبا صبا هنيئا مريئا من غير كد ولا من من أحد من خلقك، إلا سعة من فضلك الواسع، فإنك قلت واسأل الله من فضله، فمن فضلك أسأل ومن عطيتك أسأل ومن يدك الملأ أسأل. اللهم اجعل لي فرجا ومخرجا وارزقني خير من حيث أحتسب ومن حيث لا أحتسب، بحق محمد وآل محمد.